حياتك مع اخويا. خليه يما، لازم نتعلم الحراته من دلوقتي، دي ارضه. يلا يا زناتي. تقعدي بعافية يا أم. هتعلمني؟ أيوة يا زناتي. الأرض اللي في عزبتنا دي يا زناتي كانت أرض بوك، جدك وأبوك زرعوها عشان أنا وأنت نفسهم، ولازم نزرعها للي بعدين. أنا بحب الأرض دي يا زناتي، بموت في سمارها وسواد ضفيرها، بعشق عيونها. هي الأرض ليها عيون؟ أمال ياض، أحلى عيون، بس عايزة اللي يشوفه يقدر. بورسعيد اللي ودانا بورسعيد جايين عشان نحفر القناه. قناه ايه يا وقعتك السودا يا هنداوي؟ انت مين اللي يحرق الارض؟ وامي واخويا هيعيشوا ازاي؟ هيعيشوا ازاي؟ يلا اتحركوا اتحركوا. يا رايح يا باخد انت وهو على رجلك عشان حنا. حاضر حاضر. وقعتك السودا يا هنداوي. سيبه خلي عفيدك ليك، بكره تقع زيه.